Donner la projection sur le plan X ou Y. Bien, donc le plan X ou Y, c'est-à-dire 0, 0, 1. C'est très bien. Donc, d'ailleurs, on a la projection suivant l'axe ou Z, la référence. Bien, بالنسبة لهذا le plan. D'accord. غادي نحاول نطراسي معكم هذا le plan. مزيان. Voilà, باش يبان لكم مزيان. C'est très bien. Voilà. Donc, on a l'atome le centre de la base. On a le sommet, on a sta. Voilà. Voilà, faites attention, mais là, on va tracer le repère. Bien. Voilà. Donc, on va l'origine. Voilà, باش ملي نعمل la projection هاد l'atome sur هاد l'atome. D'accord. Voilà, donc غادي نختار هذا هو l'origine. غادي يكون عندي l'origine هو هذا. دونك هذا هو l'axe X, l'axe Y وهذا هو l'axe Z. مزيان. سي تري بيان. علاش ما غاديش نخدم بهذا لو روبير؟ لانني عندي هنايا ثلاثه ديال لي زاتوم. مزيان. هاد ثلاثه ديال لي زاتوم راه كاينين في لو سونتر ديال ان دومي. مزيان. بلا غنبغيو نتراسيو ان شاء الله هاد لو روبير. مزيان. قلنا هذا هو l'origine. Voilà. Donc هذا هو l'axe X. Voilà. Donc هذا هو l'axe Y. C'est très bien. وعندنا l'axe Z. مزيان. Donc هذا هو l'axe. قلنا هذا هو l'axe X. Voilà. Donc هذا هو l'axe Y. Voilà. وهذا هو l'axe Z. C'est très bien. D'accord. هاد لاتوم هاد التروا ديال لاتوم راه كاينين في ان دومي. الا عملنا لهم لا بروجيكسيون راه كاينين في ان دومي. مزيان. باغ لاكس زد. سي تري بيان. فوالا. روغاردي بيان. دونك قلنا هذا هو لوريجين. مزيان. دونك هذا هو لوريجين. دونك زيرو. سي تري بيان. دونك هاد لاتوم. فوالا. دونك هاد لاتوم كاينه في لوريجين زيرو. داكوغ. مي هاد لاتوم فيت اتونسيون. هاد لاتوم إلا عملنا لا بروجيكسيون عندك هذا هو زيرو ان دومي ان. مزيان. دونك هنايا راه كيساوي 1. يعني هذا الموتيف الا عملنا لا بروجيكسيون على لاكس زد غادي نتلاقاو شحال؟ غادي نتلاقاو 1. سي تري بيان. دونك نفس الشيء بالنسبه لهاد لاتوم. داكوغ. بالنسبه لهاد لاتوم مثلا او بيان هاد لاتوم او بيان هاد لاتوم سي لا ميم شوز. مزيان. الا عملت لها لا بروجيكسيون على لاكس زد على هاد الموتيف الا خديتو ودرت ليه لا بروجيكسيون على هاد لاكس اللي هو او زد غادي نتلاقى 0. مزيان. وهاد لاتوم إلا عملت لها لا بروجيكسيون غادي نتلاقى 1. مزيان. سيتادير 0 1. دونك نفس الشيء بالنسبة لهاد لي موتيف. دونك سي لا ميم شوز. دونك 0 1 0 1 0 1 0 1. فوالا. وكذلك هاد لاتوم فوالا إلا عملت لها لا بروجيكسيون راه غنتلاقى 0 1. مزيان. فوالا. دائما كنعمل لا بروجيكسيون على لا ريفيرونسيال اللي هو لاكس او زد. سي تري بيان. مي فيت اتونسيون. عندنا هنايا ثلاثه ديال لي زاتوم. مزيان. عندنا هنايا ثلاثه ديال لي موتيف غادي نعمل لهم لا بروجيكسيون. فوالا. دونك عندنا هنايا واحد لو موتيف. فوالا. دونك عندنا هنايا واحد لو موتيف. فوالا. دونك غادي نعمل لها لا بروجيكسيون وكذلك هذه غادي نعمل لها لا بروجيكسيون. هذا الموتيف كذلك غادي نعمل ليه لا بروجيكسيون. فوالا. داكوغ. سي تري بيان. دونك هاد ثلاثه ديال لي موتيف. فوالا. دونك هاد ثلاثه ديال لي موتيف غادي نعمل لهم لا بروجيكسيون على لاكس او زد اللي هو ان دومي. مزيان. راه كيجيو في لاكس ان دومي. سي تري بيان. un demi, un demi, un demi. Voilà, donc la projection dial, voilà, dial hexagonal compact. Donc dial hexagonal compact. Voilà, après on va نشوفوا dial pseudomine. Voilà, بالنسبة للا pseudomine. Donc c'est la même chose. Voilà. Donc غادي ناخذو هذا هو لاكس. هذا هو لوريجين. مزيان. دونك غادي ناخذو هذا هو لوريجين. غادي يكون عندي هذا هو لاكس اكس وهذا هو لاكس Y.
فوالا وهذا هو لاكس زد سي تري بيان دونك عندنا هنا لوريجين هو 0 هذا الموتيف هو 1 داكور سي تري بيان فوالا عندنا هنا 4 ديال لي موتيف donc l'origine O donc يعني X O Y c'est très bien voilà donc هاد الموتيف غادي نعمل على بروجيكسيون على هاد فوالا دونك على هاد لو بلان فوالا غادي يجيني هنايا فوالا دونك فيت اتونسيون فوالا فوالا دونك عندنا هنايا 0 1 مزيان دونك الا عملنا سي لا ميم شوز بالنسبه لهاد لاطوم دونك 0 1 سي تري بيان دونك عندنا هنايا 0 1 0 1 0 1 هنايا 0 1 فوالا دونك كنعمل هي لا بروجيكسيون داكور دونك سور لاكس او زد راه كيعطينا 0 1 مزيان مي فيت اتونسيون هاد لاطوم الا عملت ليها لا بروجيكسيون على دونك فيت اتونسيون هاد الموتيف الا عملت لها لا بروجيكسيون على لاكس زد غادي نتلاقى 1 دومي مزيان وإلا عملت لها لا بروجيكسيون على لاكس إلا عملت لها لا بروجيكسيون على لاكس إكس غادي نتلاقاها في 2 على 3 مزيان عندي هنايا 1 على 3 2 على 3 مزيان دونك غادي نتلاقاها في 2 على 3 فوالا دونك هاد لاطوم إلا خديتها ودرت لها لا بروجيكسيون على هاد لو بلون اللي هو إكس أو إيكغيك فوالا دونك هاد لاطوم إلا عملت لها الإسقاط هاد الموتيف إلا عملت لها الإسقاط على إكس غادي نتلاقاها في 2 على 3 فيت اتونسيون دونك هاد الموتيف إلا عملت لها الإسقاط على لاكس إكس غادي نتلاقاها 2 على 3 وإلا عملت لها لا بروجيكسيون على لاكس إيكغيك غادي نتلاقاها 1 على 3 دونك فيت اتونسيون داكوغ مي كاينه واحد لوكا ثانيه اللي هي مثلا هاد الموتيف دونك الا تخصيت لا بسودو مايل في هاد لو كوتي غادي ناخذ هاد الموتيف مزيان هاد الموتيف غادي يكون عندي باغ اكزومبل هنايا مثلا مزيان دونك الا خديت هاد الموتيف يعني في هاد لو كوتي دونك هنايا غادي يكون لانفيرس دونك الا عملت لها لا بروجيكسيون غادي نتلاقى فوالا دونك الا عملت لها لا بروجيكسيون على لاكس زد غادي نتلاقى ان دومي توجور داكور مي هنايا كيتشونجا فيت اتونسيون هنايا راه كيتشونجا الا عملت لها لا بروجيكسيون على لاكس اكس على هاد لو بلون اكس او ايكغيك دونك هاد لاطوم يعني هاد الموتيف الا عملت لها لا بروجيكسيون على لاكس اكس فوالا الا عملت لها لا بروجيكسيون على لاكس اكس راه غادي نتلاقى 1 sur 3 مزيان 1 sur 3 مي الا عملت لها هاد الموتيف باغ لاكس يعني لا بروجيكسيون على لاكس ايكغيك غادي نتلاقى 2 على 3 فيت اتونسيون يعني هاد الموتيف ملي تيكون عندي في هاد لا بوزيسيون لي كوردوني ديالو هو 2 على 3 باغ اكس 1 على 3 باغ ايكغيك هاد الموتيف الا كان عندي في هاد لو كوتي يعني تيكون عندي في لي كوردوني 1 على 3 باغ اكس 2 على 3 باغ ايكغيك 1 على 2 راه باغ زد فوالا دونك هنايا راه كيدخل بعض لي زيتيديون مزيان دونك فيت اتونسيون هاد ليكزامان فوالا دونك هذا ديال لا بسودو مايل فوالا c'est très bien voilà la question 8 calculer la coordonnance réduite d'un pseudomètre donc غادي نعطيو la coordonnance réduite ديال la pseudomètre donc la question c'est très facile la question 8 voilà باش نعطيو لا كوردونونس ديال لا بسودومايل راه ديجا حسبنا لو نومبر دو موتيف دان بسودومايل ايغال كوا دونك ايغال 2 سيتادير غادي يكونوا عندنا جوج ديال لي موتيف مزيان جوج ديال لي موتيف اللي هما دونك غادي يكون عندي واحد لوريجين دونك هاد الموتيف غناخذ هاد الموتيف وغناخذ هاد الموتيف عندنا جوج ديال لي موتيف مزيان دونك هادو هما ديال لي كوردونونس ريدويت ديال البسودومايل دونك عندنا جوج ديال لي موتيف سي تري بيان واحد كاين في لوريجين وواحد كاين في لو سونتر فوالا دونك اللي كاين في لوريجين الا عملنا هاد الموتيف في الاسقاط باغ اكس و باغ ايكغيك و باغ زد راه كاين اصلا في لوريجين دونك زيرو داكور زيرو باغ اكس زيرو باغ ايكغيك زيرو باغ زد مي هاد لاطون فيت اتونسيون فوالا دونك هاد الموتيف دونك هاد الموتيف لي كوردوني ديالو دونك الا عملنا الاسقاط باغ اكس قلنا كيكون كيساوي 2 على 3 فوالا 2 على 3
فوالا لا بروجيكسيون على لاكس Y كيساوي 1 على 3 باغ زد هو 1 دومي. فوالا دونك هادو هما لي كوردينونس، يعني لي كوردينونس غودويت ديال ابسودوماي. مزيان فوالا هكذا تنكون انتهيت من هاد يعني هاد ليكزامان، يعني فيه بليزيور ديال لي كالكول مي خاصكم غير تولفوه بليزيور فوا. الا عندكم بليزيور ديال لي كيسيون ما تنساوش توضعوهم في لي كومونتير، واللي مازال ما عمل الاشتراك يعمل الاشتراك باش يزيد يدعمنا اكثر. اي فوالا بون كوراج.